الفيديو اللي حضرتك شايفه ده فيديو ولا كأنه في فيلم أكشن. الفيديو ده عبارة عن هليكوبتر أو مروحية تابعة للي ما يتسموش. الجيش بتاعهم كان داخل بمروحية عايز يعمل إنزال جوي. الإنزال الجوي ده هو عبارة عن إن مروحية بتدخل بينزل منها قوات الجيش يخشوا ينفذوا عملية معينة ويرجعوا تاني على المروحية. هم كانوا رايحين منطقة في لبنان اسمها النبي شي. المنطقة دي فيها عناصر من حزب الله. هم كانوا رايحين على اساس ان هم يجيبوا حد هناك بعينه. مين الشخص ده الله اعلم، لكن في شخص هم كانوا عايزين يجيبوه سواء يرجعوا بيه حي او لا. فاللي حصل ان هم داخلين من دقايق فالبلد تبان انها هاديه مفيش اضاءه. فطبعا المنظر ان خلاص يعني ان العمليه هتمشي بسلاسه وان احنا هننزل نجيبهم وخلاص. الا ان كانت المفاجاه ان العناصر دي عندها معلومه ان الانزال الجوي ده هيحصل. وحسب الكلام الاولي ان المعلومه دي جت من المخابرات الصينيه او المخابرات الروسيه. المهم الهليكوبتر اول ما وقفت سابوها تقف، نزل منها القوات بتاعت الجيش وهم نازلين سابوهم يمشوا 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 وهوب عملوا الكمين. فجاه بدل ما هم كانوا نازلين يجيبوا حد اتفاجئوا ان هم اللي متحاصرين في النص. فكانت النتيجه لحد دلوقتي ان الارقام تخض. يعني الارقام اللي لحد دلوقتي طالعه للناس يقال ان هي لا هي تخض. تقريبا كل اللي كانوا في الهليكوبتر اصلا خلاص يعني باي باي. فواضح كده ان انت بتشوف حاجات جديدة. احنا بنشوف حاجات ما كانتش بتحصل قبل كده، وهي المعلومة. الاول كان اللي ما يتسموش عندهم المعلومة، طبعا المخابرات بتاعتهم شغالة وعندهم معلومات، لكن فجأة انت بتلاقي ان دلوقتي لبنان بقى عندهم معلومة قبل ما بتحصل. وده يوضح لك دور وقدرة الصين وروسيا في المخابرات بتاعتهم اللي هتفرق جدا في اللي بيحصل ده كله. دلوقتي ايران طلعت بكل اريحيه بتقول لك انا بشكر الصين بشكر روسيا لان هم فعلا بيساعدونا سواء بالفلوس سواء عن طريق المعلومات اللي بيدوها لنا. فهم كده قدام العالم واضح ان خلاص يعني بيبينوا للعالم انا واقف فعلا مع ايران. في الوقت نفسه ترامب بيحاول ان هو يراضي روسيا علشان تشيل ايدها عن ايران. ازاي؟ بدأ يقول انا هشيل العقوبات على روسيا وهشيل الجمارك العاليه جدا دي على النفط الروسي، وهرفع كمان العقاب عن النفط الروسي. اللي عايز يشتري نفط روسي عادي يشتري. ففجاه انت عمال تشوف كل اللي كان بيتقال الاول لا او مش هينفع واوامر بقى طلب، وكمان الطلب اتحول انت بتترجى واحد. فهنا في حاجه بتحصل، ايه هي الله اعلم. لكن اللي اقدر اقوله لك ان ايران لحد دلوقتي بدات تمسك نفسها لسبب ان هي بقى عندها المعلومه بدري، وبقت تقدر ان هي تزود بيها كل الموالين ليها سواء في العراق سواء في لبنان سواء في اليمن. فهنا المعلومه طالما هي موجوده بدري هتفرق كتير جدا. وده اللي فارق فعلا مع اي حد موالي لايران. الساعات اللي فاتت ايران لسه مخلصه لحد دلوقتي استهداف على اللي ما يتسموش. قالوا ان هم بدأوا يستخدموا انواع جديده زي اللي هو الانشطاري ده استخدموه مره تقريبا امبارح برضو استخدموه تاني النهارده. فواضح كده ان احنا بنشوف استراتيجيه جديده في تكتيك جديد عمالين يستخدموه. الموضوع هيوصل لحد فين زي ما قلت لك برضو محدش عارف. انت كل ثانيه ايه كل نص ثانيه انت عمال تلاقي مفاجاه جديده، وكل شويه تلاقي الاستراتيجيه عماله تتغير. فالله اعلم الموضوع رايح لحد فين، لكن الوضع مش احسن حاجه.